السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ياسمين باتيس. رجعت لكم اليوم بروتين جديد، روتين بلاطو. طلبية ديال البلاطو ديال الصابلي. صراحة شكيلات رائعين، والأول مرة غادي نشاركهم معكم على القناة. كاينين اللي شاركوا معكم وكاينين اللي ديجا أول مرة غادي نشاركهم معكم. مهم تابعوا لا فيديو حتى الاخير باش تعرفوا على مكونات وصفة اليوم والاشكال اللي غادي نشارك معكم. المقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله كيف ديما نفس المقادير، غير النكهات اللي كيختلفوا. اليوم غادي نشارك معكم نكهه جديده. المهم هنا هاد الطلبيه كانت مزروبه وخدمت المولينكس نظرا اللي ما عنديش هذيك الماكينه، يعني الطحانه دغيا كطحن المكونات كاملين بلا ما تبقاو تدلكوا بيديكم الزبده. المهم هنا في هاد المولينكس درت 2 بيضات، ضفت كاس ديال السكر سنيده، وغادي نضيف كاس ديال الزيت عفوا، وقبيصه ديال الملح، والزبده غادي نقطعها على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. المهم المقادير مضبوطه، غادي نخليها لكم ان شاء الله باذن الله في صندوق الوصف. المهم كيف ما كتشوفوا غادي نطحنوا المكونات كاملين. هاد الطريقه درتها مع الزبده كانت شويه يعني شاده، يعني بقى ما ولات بحراره المطبخ، وانا كنت مزروبه خاصني نصاوب هاد العجين. المهم هنا ملي طحنت فرغت المحتوى ديال المولينكس، درته في القصريه ديالتي اللي غادي نخلط فيها الصابلي. ضفت ليها معلقه كبيره ديال الجليكوز، وغادي نضيف الساشيه ديال الفانيلا. وهنا نكهه جديده اللي غادي نخدم معكم هي نكهه اللوتيس او بسكوي اللوتيس. صراحه كيجي رائع، خطير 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 في المذاق. نتمنى ان شاء الله تجربوا. نعدو نفس تقريبا نفس لا كولور ديال هذا البراليني اللي ديجا شاركت معكم بزاف ديال المرات، وكيجي المذاق ديالو رائع. المهم غادي تجربوه ان شاء الله بهذه النكهه وغادي يعجبكم بزاف. صافي غادي تخلطوا المكونات كاملين كيف العاده، وتضيفوا الدقيق تدريجيا حتى تجمعوا العجين ديالكم. العجين كيف ما عودتكم دائما، يعني ما تكونش قاصحه باش ما تقطعش لكم او تهرس لكم ملي تكونوا تطلقوا فيها بالمدلك، وعاوتاني ما تكونش رطبه بزاف يعني باقا جاريه، خاصه مازال الدقيق اللي ملي تجيو تهزوها تهرس لكم وباقي في يعني في البلاستيك اللي سرحتوا فيها العجين. المهم هادو هما المراشم اللي غادي نخدم بهم ان شاء الله باذن الله. هذا البلاطو غادي نبدا معكم بهذا المرشم اللي كيجي حبه على حبه كيلصق. المهم هنا راه سرحت العجين ديالي ما بين بلاستيكات. صافي غادي نبدا نقطع على هذا الشكل، وغادي نحط فوق طابي بافوني. هي اللي غادي نخدم بها ان شاء الله. هذا الشكل اللي كيجي الشكل ديالو جميل بزاف بالبافوني. هنا غادي ندير في كل يعني شكل غادي ندير 11 حتى ل 12. يعني البلاطو كيهز 10، ولكن انا كنزيد هذوك 2 حبات بحال الله انه يترس شي حبه ولا هذا لقى الريزيرف. المهم الشكل الثاني هو هذا على شكل فريزه. صراحه كيجي حتى هو رائع رائع رائع. غادي نقطعو، غادي نحط حتى هو في اللاطه ديالتي وندخلو يطيب. والشكل الثالث هو هذا. صراحه هاد الاشكال كنت خدمتهم في واحد البلاطو، ما صحش ليا انني نصورو، ودابا عاد طلباتو واحد الكليانه واحده اخرى وصورته. صراحه هاد البلاطو كيجيو هماوي رائع رائع، وشكيلات زوينه.
نتمنى ان شاء الله تجربوهم، يعني غادي يحمروا لكم وجهكم قدام الضياف. وهذا الشكل حتى هو اللي كيجي على شكل فرفاره، حتى هو كيجي رائع رائع. والشكل الدائري اللي غادي نخدم به ان شاء الله صابلي ارابيسك، ديجا خدمته معكم في دي كوموند. وهذا هو الشكل الاخير كيف ما كتشوفوا، هو خدمته معكم في واحد لا كوموند. المهم غادي كنقطع الاشكال كاملين وغادي نستلفهم في اللاطه وندخلهم للفران يطيبوا، ونتلاقاو فيما بعد مع التتمه ديال هذا البلاطو ان شاء الله. المهم هنا ذوبت الشوكولا السوداء اللي غادي نخدم بها هذا الشكل. المهم غادي نغطس الشكل ديالي كله في الشكلاط، نفندو مزيان في الشكلاط وغادي نحطو فوق بابي سولفيريزي صافي. وغادي نكمل واحد 5 الاشكال، عاد نرجع للولا نبدا ندفع فيها. علاش؟ باش ما كيبقى الفينيسيون زوينه وما كيبقاش واحد الكميه ديال الشكلاط، يعني هذاك الشكلاط كامل ملي كتحطوا الحلوى فوق البابي كيف ما كتشوفوا كيبان لكم الشكلاط ضاع عليها. يعني هنا هذيك يعني فاش كتزيدوا الحلوى بحال كتمسحوا هذاك الفائض اللي في الجوانب ديال الشكلاط، وكتبقى الحلوى فينيه زوينه، ما كيبقاش هذاك الفائض بلا ما تبقاو يعني تهرسوا ولا تخدموا بشي موس. المهم هنا غادي نبدا نفيني معكم هذا البلاطو. كيف ما كتشوفوا انا ديجا وجدت كلشي، يعني التعليكات اللي ديجا خدمتهم معكم، الجليكوز، الشوكولات حتى هو صاوبته، هادوك لي موتيف ديال بات شوكولا البيضاء حتى هي صاوبتهم، كلشي صاوبته. المهم هنا كيف ما كتشوفوا غادي نبدا معكم باول شكل شاركت معكم. غادي ندهن هذاك النصف ديالو بالكراميل كيف ما كتشوفوا، وغادي نفندو في اللوز كونكاسي. من بعد غادي ندير التعليكه اللي درتها بالنكهه ديال الفرامبواز، كتجي صراحه جميله وكتعطي واحد المنظر لهاد الصابلي رائع رائع رائع. المهم وغادي نلصق يعني نلصقهم على بعضياتهم. كيف ما كتشوفوا دابا غادي ندير هذاك الكراميل على الصابلي اللي مدور اللي غادي نخدم به صابلي ارابيسك، ديجا صاوبته معكم. يعني اللي غادي نلصقهم بالكراميل كلهم غادي ندهنهم هما الاولين صافي، ونخليهم نخدم يعني نفينيهم، عاد نبدا اللي غادي نخدم بالتعليكات. غير غادي نصاوب يعني ندير فيه التعليكه ونحط فوقو الموتيف ديال الشوكولا. هاد كما كتشوفوا هاد الفريزه حتى هي غادي نديرها بالكراميل على هاد الشكل. كدهنوا الوسط شويه كتغلبوه باش يبقى واضح صافي. غادي تحطوا لي موتيف ديال الشوكولا ديالكم. هنا كملت اللي غادي نخدم بهم الكراميل صافي كملتهم. هنا غادي نبدا نحط لي موتيف ديال الشوكولا كيجيو على هذا الشكل. مازال غادي تزينوا بالعقيق ولكم الاختيار، زينوهم باش ما بغيتو، قال لكم تكتفيو بهم غير هكاك سامبل، ولكن العقيق كيزيدهم واحد الجماليه. هنا كيف ما كتشوفوا كنفيني صابلي ارابيسك، ديجا درت الشوكولا الوسط وبديت كنفند الجوانب بلوز كونكاسي صافي. وكنحط على هذا الشكل. غادي ناخذ التعليكه ديال الفرامبواز اللي قلت لكم، نفس التعليكات اللي كنخدم بهم دائما وابدا، هما اللي صراحه كيجي النكهه ديالهم جميله وكيجيو متماسكين وكيبقاو معلكين. كيف ما كتشوفوا كندهن في الكاميرا كيبان لكم غوز، ولكن راه احمر. الفرامبواز كيعطي هذاك اللون الاحمر
كما كتشوفوا. المهم كيبان غوز ولكن في الحقيقه راه احمر. صافي، وغادي نحط الشكل على هذيك التعليكه، وإلا بان لكم فيه شي فراغات عمروا مازال بالتعليكه ديالكم ديال الفونبلاص. المهم كيف ما كتشوفوا هانتوما هاد الشكل اللي خدمت معكم ديال الشكلاط، درت ليه الموتيف بالباط شوكولا بيضاء. صراحه البيض عطاه واحد الجماليه زوينه مع الشكلاط الاسود والفوق ابيض، رائع رائع رائع. المهم كدهنوا واحد شويه ديال الجليكوز وكتحطوا هذاك الموتيف مائل كيجي رائع. الاشكال الاخرين غادي نخدمهم ان شاء الله بالتعليكه ديال البرتقال. كيف ما كتشوفوا غادي نحط على هذا الشكل في الوسط، وغادي نحط عليها الموتيف ديال الشوكولا ونزينها حتى هي بالعقيق. المهم لكم الاختيار في التزيين. وهنا هذه التعليكه ديال البيستاش ديجا شاركتها معكم شحال مره. المهم التعليكه ديال البيستاش خرجت منها النكهات كاملين اللي شفتوا اليوم، وغير انا ما درتش ليها الباف. المهم نتلاقاو ان شاء الله مع الشكل النهائي ديال البلاط. المهم بعد ما فينيت الاشكال ديالي ديال الصابلي كيف ما كتشوفوا بديت كنفيني البلاطو ديالي. المهم هنا عينكم ميزانكم، نتوما لكم الاختيار الا بغيتو ديروا نفس البلاطو نفس الاشكال، لكم الاختيار في الحطان ديال الصابلي. هنا انا درت الشوكولاط الاسود، اختاريت ندير الصابلي اللي درتو بالنكهه ديال الفرامبواز ويعني يكون صابلي عادي، وغادي ندير اللون الابيض حداه صابلي ديال ارابيسك وغادا. المهم لكم الاختيار، ونتمنى يعجبكم هذا البلاطو وتجربوه ان شاء الله بالصحه والراحه. وكيف ديما ما تنسونيش باللايكات والتعاليق الا عجبتكم وصفه اليوم او البلاطو ديال اليوم. واللي اول مره كيزور قناتي وعجباتو ما ينساش يدعمني باشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوا الجديد ديالي. شكرا لكم، الى فيديو جديد ان شاء الله.